بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم ان شاء الله غادي نحكي لكم على واحد الشجرة، هي شجرة حنا نقولوا لها السيبري. هذه هي كما راكم تشوفوا راه عندها واحد الحبيبات. هذه الحبيبات عندهم فايدة كبيرة في عدة امراض غادي نقول لكم عليها ان شاء الله. واول مرض يداويه هو الكحة ولا السعال. نشدوا الماء نغلوه نديروا فيه حبيبات تاع سيبري ونشربوا. ثاني مرض هو التبول اللا ارادي خاصه عند الاطفال، نفس الطريقه تغلوا لهم وتعطوهم يشربوا وغادي تريحوا تماما من هذا المشكل. انا ما غاديش نقول لكم ديروه في تيزاره، انا غادي نعطيكم الطريقه اللي حنا كنا نديروها ولحد الان رانا نديروها ونبرو بفضل الله تعالى بها. هذه هي ان شاء الله تجربوها وان شاء الله تريحكم ونوري لكم الطريقه ان شاء الله. وهذا هو راه واجد. كاين غير ملاحظه نقولها لكم، اذا كان وليداتكم صغار وجاهم مر زيدوا لهم غير شويه عسل وشويه سكر، عسل ولا سكر، المهم باش يشربوه. والى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.